بدنا نريدهم بيت ان شاء الله اليوم مع بعض. ايوه. علي علي ايدك. ايوه هيك. مشان زمان طلعنا نشوفها تحت. خالد. عملك ايه. الحواش هذول اللي هون. تقرب لقدام. لقدام لقدام هون مش خلص ما عليك. لقدام. بعثوا له غضة. بتطير يا محمد، شو بتطير؟ هلا تفرج. هلا الله اكبر. بعدت بعدت. بدنا نبعد. لان عم بعده كثير هذول 500 متر. اعطيني اعطيني. نقص من الحشد. نقص منه لاحق شيء، شو اسمه الاوردر امبارحه. اعطيني الافضل. ما نقدر تحت. خليك تحت. هلا. انت خليها تشغل. حسين بس صرنا طلعنا عشان الاجدى لحال. انت وابو حمزة. اعطيها القبضة والقبضه. اعطيتها. عملك عملك عم نقص من هيك. طلع شو حصل. ها صاروا يضربونا. الله اكبر، احفاد ابو يعقوب يقومون برمي كلاب الاسد. ولا هيك. خلي بوزه لعندي. اصحاب التيس. اشتغلت هذا ربع. يا محمد عملك اعطيك. والله هي تمام تمام.